السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا اكتيفيتي اورال، الأنشطة الشفوية. حنا دخلنا دابا لتقويم ودعم ديال الدورة الأولى. دابا كملنا الدورة الأولى، غنديروا لها تقويم ودعم. دابا كنبداو بالتقويم والدعم ديال الأنشطة الشفوية. كما كتلاحظوا ايفالياسيون اي سوتيان ديال لي زونيتي، الوحدات الاولى والثانيه والثالثه في السنه الدراسيه. كما كتعرفوا كاين 6 ديال الوحدات، 3 د الوحدات كملناهم، يعني كملنا الدوره الاولى. شنو عندنا؟ 4 ديال لي سيتوياسيون، 4 د الوضعيات. الوضعيه الاولى كيقول لك اون تي دون دو ليماج سويفون، باستعانه بهاد الصوره التاليه. انفورم تي كاماراد سور طون بيي، يعني اخبر اصدقائك عن بلدك. عطينا معلومات عن المغرب بلادك، عطينا معلومات عليه. واضح؟ اذا شنو نقدروا نقولوا؟ مون بيي لو ماروك، بلدي المغرب، est un pays d'Afrique، هو بلد من قارة افريقيا. ودافريك بريسيزيمون، يعني بالتحديد دافريك دو نور، يعني من افريقيا الشماليه، شمال افريقيا. سور لو ليتورال، يعني على ضفه دو الأطلنطيك، المحيط الأطلسي. يعني هو بلد ساحلي، يعني في الحدود ديالو كاين البحر المحيط الأطلسي، الأطلنطيك. اي دو لا ميديتيراني، الميديتيراني هي البحر الأبيض المتوسط، هو اللي كيفرقوا ما بينه وما بين أوروبا. سا كابيتال، العاصمة ديال بلادي اي غابا، العاصمة ديالو هي الرباط. سا دوفيز اي لو ديرام ماروكان، العملة ديالو هي الدرهم المغربي. سي ان بيي كي اتير لي توريست، هو بلد يجذب السياح غراس ا سي مونيمون هيستوريك، بالفضل ديال المآثر ديالو التاريخية. ندوزو الوضعية الثانية، شنو فيها؟ قالك ا لوكازيون دو لا فيت دو لا مارش فيرت، بمناسبة عيد المسيرة الخضراء. ton école مدرستك a organisé une fête، نظمت حفلة ولا عيدا. raconte et décrit، قالك احكي ووصف ce que tu as vu، داكشي اللي شفتي et fait pendant cette fête، شنو درتي وشنو شفتي في هذا العيد. اذا شنو نقولوا؟ يعني احتفلت بعيد المسيرة الخضراء في المدرسة، شنو درتو في هذا الاحتفال. هذا شنو نقولوا؟ à l'occasion de la marche verte، بمناسبة المسيرة الخضراء. mon école a organisé une fête، المدرسة ديالي نظمت حفلا لابخي ميدي دو 4 نوفمبر، لأن العيد كيكون في 6 نوفمبر، ولكن ما كتكونش القراية، إذا كيديروه قبل من 6 نوفمبر. إذا لابخي ميدي دو 4 نوفمبر دون لاكيل لي زيليف اون في، في خلال هذا الحفل التلاميذ داروا اون في بليزيور اكتيفيتي، العديد من الأنشطة. دي شون، أغاني، داروا أناشيد أغاني. ديفيلي يعني استعراضات. تياتر، داروا مسرحيات. ديسكور، كاينه خطابات، يعني كل واحد عطى الكلمه ديالو، المدير المدرسه، الاساتذه. بويزي، كانوا اشعار وقصائد. سيتي لوكازيون، كانت هذه فرصه بوغ نو جون، بالنسبه للشباب ديالنا. نو جون اليف، بالنسبه يعني الاطفال، بالنسبه للتلاميذ. دو ريفيو، انهم يحسوا ذاك الحدث التاريخي، يعني بحال اللي يعاودوا يعيشوا، لان كيلبسوا ديك اللبسه ديال الصحراء، كيهزوا المصاحف، كيهزوا يعني كيعيشوا دوك الاجواء اللي كانت فيها المسيره الخضراء. دابا ندوزو لا تروازيام اكتيفيتي ولا كاتريام. هنا قال لك اون تي دون دي فوتو سويفونت، باستعانه بهذه الصور التاليه. شوازي ان جو، اختار واحد اللعبه. اي دي ا تي كاماراد، وقول للزملاء ديالك لي ريغل دو سو جو. لي ريغل دو سو جو كتلاحظوا بان عندنا هنا فوتبول، عندنا هنا لا ماغير، عندنا مجموعه، وعندنا هنا هادو اللي كيلعبوا البي. نختاروا شي لعبه ونوصفوها للزملاء ديالنا. اذا نشوفوا بالنسبه لهنايا ثاني اون تي دون دي فوتو سويفونت، باستعانه بالصور التاليه. شوازي ان جو، اختار شي لعبه نفس الشيء بحال هنا بحال هنا. دون ا تي كاماراد دي كونساي بور لو بيان براتيكي، وعطيهم نصائح. هنا عاد تشرح اللعبه، وهنا تعطي نصائح كيفاش يلعبها مزيان. واضح؟ غنختاروا عندنا لا ماغيل وعندنا لي بي كما شفنا في الصور. عندنا هنا شريطه، وعندنا اللعبه ديال البي. كاك لا ماغيل اي ان جو تري اونسيان، كاك الحجله هي لعبه قديمه جدا.
لو جو كونسيست ا سويفر ان باركور. يعني الاساس ديال هاد اللعبه انك كتبع واحد المسار اون سوتون ا كلوش بي، وانت كتنقز على رجل ونص، يعني رجل مهزوزه ورجل في الارض، اون ايفيتون دو مارشي سور لي لين، وتفادى انك دوز على الخطوط البويض اللي متراسيين. Il existe la marelle droite, la marelle ronde ou la marelle escargot. كاينه شريطه اللي مستقيمه، وكاينه شريطه اللي مدوره، وكاينه شريطه اللي دايره بحال الحلزون. واضح؟ دابا نشوفوا لي بي. لي بي هما هادو اللي كتشوف في الصوره، سون اون ارجيل، داير بحال مصنوع من واحد الدجاج، مي بارفوا اون فيغ. اون ارجيل كتكون مصاوبه بالطين، الارجيل هو الطين، او بالزاج. اي بارفوا اون فيغ او اون ميتال، ولا بالحديد. كتلقى شي واحد كيجي يغلب عليكم كيكون عنده شي بوست غليظ ديال الحديد كيضرب لكم كاع البي. بارفوا اون ميتال كيكون بالحديد. لو جو كونسيست ا فيزي. الهدف من هذه اللعبه هو انك تنيش على واحد فيزي اي اتوشي، وتقيس اون سيبل افيك لا بي. البي اللي في يدك مثلا كتنيش على هذا، لا ضربتيه راه كتاخذ له ديالو. اون جو سوفون او ميليو دو لاكو، كنلعبوها غالبا في وسط الساحه المدرسه، او كونتر ان ميغ، ولا حدا شي حائط. نشوفوا لا توبي، هذه هي تريمبو. قالك سي ان جوي تراديسيونيل، هذه واحد اللعبه تقليديه قديمه، طايي اون فارم دو بوار. ها هي قديمه ومصاوبنها، شتي كي مصاوبنها دايره بحال شي اجاصه، فهمت؟ اون فورم دو بوار كي تورن سور لوي ميم، كدور على راسها، عندها واحد الحديده صغيره كدور عليها. على دان فوي اون رولي، بالاستعانه بواحد الخيط مدور اوتور دو لا بوينت، مدور على ديك لا بوينت، هي ديك الحديده، داك المسمار الصغير. اون لونس لا توبي، كنرميو ديك هاد تريمبو سور لو سول، كنرميوها في الارض. لو جو كونسيست على فير تورني، واللعبه الاهم فيها هو انك تخلي تريمبو ديالك يدور اكثر من ديال الاخرين، لو بلو لونطون بوسيبل سور سا بوينت، يدور بزاف. يعني اللي كيربح فيكم هو اللي ديالو كتبقى دور. لي زوسلي هما كل واحد باش كيلعبهم واحد العظيمات، سميو العظيمات. اوتر فوا قال قديما لي زوسلي ايتي دي بوتي زوس دو موتون. قال هادي شحال كانوا هذوك العظيمات مصاوبين من العظام الصغيورين ديال الحواله ديال الاكباش. اوجوردي سو سون دي كايول، الان دابا كيلعبوهم بالحجيرات، كنسميوها حنا كريده، كيلعبوها بالحجيرات، و دي بيس اون بلاستيك، ولا بشي طريفات ديال البلاستيك. بور جوي قالك باش نلعبوها il faut lancer un osselet. لو بير قالك خصك ترمي ها واحد العظيم سميتو الاب، لو بير راماسي تري فيت ان دي اوسلي بوزي، وتهز بالزربه، ترمي واحد في السماء هو الاب، وتهز بالزربه دوك اللي كيكونوا في الارض. راماسي قبل ما يطيح الاخر، تري فيت ان دي اوسلي بوزي سور لو سول اي راترابي لو بير، وتولي تشد هذاك الاب اللي الفوق افون كي نو توش لو سول، قبل ما يطيح الارض. سي ان جو دادريس، يعني خصك تكون كتنيش مزيان وخفيف في دوك الحركات ديال. واضح؟ وهكا كملنا الصفحه ديالنا، الى اللقاء.